أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا بني يا بني يا بني إسرائيل اذكروا إسرائيل اذكروا إسرائيل اذكروا نعمتي التي نعمتي التي نعمتي التي أنعمت عليكم أنعمت عليكم أنعمت عليكم وأني فضلتكم وأني فضلتكم وأني فضلتكم على العالمين على العالمين واتقوا واتقوا يوما لا تجزي يوما لا تجزي يوما لا تجزي نفس نفس عن نفس شيئا عن نفس شيئا ولا يقبل منها ولا يقبل منها ولا يقبل منها شفاعة ولا
شفاعة ولا شفاعة ولا يؤخذ منها يؤخذ منها يؤخذ منها عدل ولا هم عدل ولا هم عدل ولا هم ينصرون ينصرون وإذ نجيناكم وإذ نجيناكم من آل فرعون من آل فرعون يصومونكم يصومونكم سوء العذاب سوء العذاب يذبحون أبناءكم يذبحون أبناءكم ويستحيون ويستحيون نساءكم نساءكم وفي ذلكم وفي ذلكم بلاء من ربكم بلاء من ربكم بلاء من ربكم عظيم عظيم